يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اخوان اصدقائي، هذا المنشور احب انزله للفائدة، افيد اخوتي واصدقائي اهل الداية. اول شيء خل اشوفكم هذا التفاح، صلى على محمد وآل محمد. هواي من اصدقائي طلبوا واصور لهم العلاجات شنطيهن للطيور من يفكسن للصغار. اخواني هذا للفائدة، امان الله ورسوله، الشغلة الزينة انزلها لكم، والمو زينة لا لي شغلة بيها ولا اتدنى لها، يشهد الله علي. هذا قبل فترة انا نزلت هذا العلاج وصورته وشرحت لكم عليه، وهسه همات انا بالنسبة لي استخدمهن، اني الغير يستخدم غير شيء ما له علاقة، انا بالنسبة لي انا مستخدمهن ومجربهن، وذني على فكرة بعدهن مع الشايات فرخة قاعدة ومربربة ريانة. اخوان الاوكترالايت هذا وهذا هو مغذي، هذني اول ما يفكسن عندكم، اول ما يفكسن لمدة 7 ايام اسبوع تعطونه من عنده. انا استخدم هذا واستخدم هذا، ذني اثنيناتن، هذا مغذي وهذا مغذي، ذني انا ما استغني عنهن. كملت ال7 ايام ارجع على هذا وعلى هذا، هذا انطي 7 ايام لوحده، كملت ال7 ايام هذا انطي 7 ايام ورا هذا. ذني شنو ذني الاثنين؟ ذني الاثنين اول شيء مكمل غذاء، مكمل غذاء للصغار، ثاني شيء احماض امينيه، ثالث شيء مقوي كلى وكبد بيه، ومو بس للصغار، مو بس للصغار هذا العلاج، هذا العلاج همات للامهات، يشتغل المحفز اللي يحتاج لهن الامور، اللي يحتاج لهن الطيور هو تلقاهم بذني، امانة الله ورسوله. كملت من ذني اسبوع باسبوع باسبوع، ذني كملت من عندهن ارجع اني بالنسبه الي انطي الهايفت السافكو مدة 5 ايام. المن ويا من اخبطه؟ اخبطه ويا السافكو الطوز مالته، هذا سافكو والهايفت ابو الدجاجة. ذني ال5 ايام، كملت ال5 ايام شنطين انطيهن. اكو عالم تخبط تعطيهن الايبي، عادي انا اعطي الالبي، بس كل من هو بعد وراي قناته. البايولاك فد شيء روعه. انا كملت ذني شنطيهن اعطيهن منشط كلى وكبد فد يومين، كملت المنشط كلى وكبد يومين، ارجع شنطيهن انطيهن البصمه الرافع مناعه فد شيء هاي روعه، انطيهن فد يومين. كملت اليومين اخلي الطيور ترتاح فد يوم يومين، اجي القح الطيور. بهذا الاستمرار والمدة العلاجات راح يصير الفرخ عمره تقريبا 30 يوم، 30 يوم، 32 يوم، قبل لا يلحق باسبوع ب10 ايام انت تلقحه وخطيتك برقبتي، امانة الله ورسوله. ذني اللي اني المشتغل بيهن والزينات احب افيدكم واني خادم. تحياتي للجميع.